ليدرشيب كن وانا تطلعوا زعينة كالتشر عنده ترجع لنا لا عم في كوكوس كوسو اليوم سنتني كلهم عن بركة جلاه عم كوزربهم كادراتهم كوسو اليوم مريحنا تكن كادر مالتكم مرحة مالتي يوم نكات اللي مرحة كانوا مالتي لأن هذا إذا بتعاملوا اللقاس مرحة غير أول ساعة اللقاس مرحة غير مال كنت عند مبادئ تجيجس لي ما هو قلنا تسب كلام دوز تجبره على كالتشر لازم هجي كل سبب قاطر تشعتكم كل سبب كنا قاطر تشعتك يصرح أنا هتفينيشين قاطر تشعتك ده عند الله هذا سلطان ده كلها قاطر تشعتكم كوينكا من سرعة كل خال من الله وينج من الله ميدفيلدر من الله كل سبب قاطر تشعتكم هيك كل سبب كنا قاطر تشعتك يصرح قاطر تشعتك تركم زبا مثلا كل سبب صح ስለዚህ ህጂ ከም ትበረኸት ዝበለ ኩላህና መማልያና ኢና ነውሕ ስምበር ንቁጥር 9 ክንጨውጥቆ ኮይና እውን ኣብ ቦታና ኮይና ብዝስራሕና ኢና ንቆጣጠሮ ንጨውጭቆን እምበር ቁጥር 9 ብምዃን ጥራሕ ክንጨውጥቆ ይትኽእልና ኣብ ቅድሚት ምህላው ኣብ ተቃሪ ጎል ምህላው ጥራሕ ክንጨውጥቆ ይትኽእልካ ናካ ኮንትሪቢሽን ሒዝካ ዝኹሉ ፓስ ሂበካ ክትብሎ ትክእል ኣለካ ዝኹሉ ኣላ ሂበካ ክትብሎ ትክእል ኣለካ ጎላይ ስራሕካ ክትብሎ ትክእል ኣለካ